بسم الله وعلى بركة الله. مشاهدينا الكرام، لتنطلق هذه الخيول المشاركة في هذا السباق الآن، والانطلاقة القوية لتجمع هذه الخيول المشاركة الآن عساف السعيدي لمحمود العنزي بالخيال علي عياد، وهناك أيضا متابعة نف هداد، وكذلك أيضا هذه المشاركة من ثاير الخفاق في هذا الشوط والانطلاقة لهذا التحدي. عساف السعيدي، نعم عساف لا زال متقدم مسيطر تماما بكل قوة لنف هداد. نف هداد الآن، هداد على المركز الثاني مع أيضا ثاير الخفاق، كذلك أيضا متابعة مجتاح البحر على المركز الرابع على هذا التحدي للجواد. عساف لا زال متقدم بكل قوة على الصدارة في هذه المجموعة الآن من الجواد هداد المركز الثاني. هناك دخول الجواد مجتاح البحر الميموني بالخيال فيصل عياد الفرماوي يحاول من الخارج مع الجواد. عساف الآن لا زال متقدم بقيادة الخيال الملكي علي عياد الفرماوي، كذلك أيضا متابعة من جلمود. هناك أيضا بي دبليو تاريخ، لكن البقية في هذه المشاركة القوية الآن في هذا السباق. شوف الآن مجتاح البحر مع عساف، هناك أيضا مواجهة ما بين هذه الخيول بي دبليو أيضا في هذا السباق، لكن نعم مجتاح البحر غادم بكل قوة إلى خط النهاية للاسطبل الميموني بالخيال فيصل عياد الفرماوي. نعم جلمود ثانيا مع أيضا عنبسة السوابق على المركز الثاني في هذا السباق. هناك جلمود كذلك ثالثا رابعا عساف. المبروك للاسطبل الميموني بالخيال فيصل عياد الفرماوي حصوله. دارنا نجم على القمة زما بالفخر والعز والراية السداد بالفخر والعز والراية السداد، دون رجال تسقيها الدماء محتمينا في مصاقل احداد الحداد، محتمينا في مصاقل احداد. دارنا نجم على القمة زما الفخر والعز والراية السداد الفخر والعز